سكرتير عامله ايه؟ الحمد لله على السلامه. الحمد لله على السلامه سكرتير. الحمد لله. بابا بيقول لي ما خدتيش قلم يوم واحد بس بعد العمليه؟ طب ما بابا شك ان احنا ما عملناش عمليه كده، ينفع؟ الف حمد لله على السلامه. الحمد لله يا دكتور. ايه الاخبار؟ عامل ايه معاك؟ بفضل ربنا وبفضلك نحيتنا الالم. الله يكرمك. الله يخليك. بفضل الف حمد لله على سلامتها. الحمد لله. الله يخليك. سافروا الجزائر بالسلامه بقى، وتيجوا تزوروني تاني ها؟ ان شاء ان الله. شاء الله. الحمد لله على السلامه. حنوحشك يا دكتور. الله يخليك، ده انا تعشوني والله تنوروني. الله يسلمك. واقف عندنا سلامه الانتاج وربنا يبارك لكم فيها. الحمد لله. يبارك فيك. الله يخليك. الحمد لله. اوكي يا كابتن. ربنا يحفظك الساعة. حبيبي الله يكرمك. ربنا الله يحفظك. يخليك. الف حمد لله على السلامه. الله يخليك. الله يكرمك. ماشي يا كابتن، اتفضلي.